L'ASEC ابيجان فريق معروف في افريقيا، ما نعرفش شكون ما يعرفوش. معروف كي تقول l'ASEC ابيجان، مدرسه ومدرسة تكوين، ويحكي على l'ASEC اداره. راهو اللي طيحت النادي الافريقي معمل خل، راهو نعطيك انا صحيح. حومه طيحتنا. معناتها تحكي انت moi l'ASEC نعرفوا اسمها، و l'ASEC فريق مقاتل. فما الناس ما تعرفش، l'ASEC فريق مقاتل بأتم معنى الكلمه. والترجي راهي مش سهلة اللعبه، لانه انت شفت النادي الافريقي حتى فريق ضعيف وقتها، اي وقتها ما يحبش المدرسة البرتغالية تسكت عليه. الحاجة اللي عجبتني، ليه كيف فما حاجة عند انا يظهر لي مدرب نتاع الترجي يظهر لي باش يخلصوا بالكيلومتر. ريتو محمد ماتش كامل يعديه يجري، يا ولدي ما عادش. ايه، علاه تسكر وذنيك يا ربيع؟ لا لا لا، مش نسمع، لازم عبد يتعلم في الدنيا، ربي خلق لنا زوز وذنين باش نسمعوا. معني ريت اللقطه، عندنا الفار موجود.